انتهت حقبة كأس جون ريمي في بطولات كأس العالم منذ أول نسخة أقيمت بالأوروغواي بعام 1930 والتي حصد اللقب الأول لها البلد المضيف. مرورا بأبطالها وذكرياتها وأهم أحداثها والتي تناولناها على مدار الحلقات السابقة في قناتنا، وتعرفنا على نجوم وأساطير هذه الحقبة والتي امتدت على مدى 40 عاما منذ النسخة الأولى وحتى النسخة التاسعة والأخيرة منها بعام 1970 في المكسيك، التي توج بلقبها المنتخب البرازيلي وهو اللقب الثالث له، ولتحتفظ البرازيل بكأس جون ريمي إلى الأبد وتعلن بعدها زعامتها على كرة القدم في العالم. لتبدأ بعدها حقبة جديدة من هذا الحدث الكروي الهام الذي يقام كل 4 سنوات، وهو امتداد للحقبة السابقة والتي سميت بحقبة كأس الفيفا. كانت كرة القدم قد تطورت بشكل لافت ومبهر من حيث المهارات والمتعة والأداء الجماعي، وقد اهتمت أندية كثيرة في المشاركات أكثر في الدوريات الإقليمية على مستوى القارة، ومن أهمها قارة أوروبا التي شهدت في هذه الفترة صعود فرق وأندية ونجوم في عالم كرة القدم. وكان من أبرزهم فريق أياكس أمستردام الهولندي، والذي حقق أبطال أوروبا في 3 مواسم متتالية أعوام 71 و72 و73، وبروز نجمه الأول يوهان كرويف. ثم ظهور العملاق البافاري بايرن ميونخ وسيطرته على الكرة الأوروبية أعوام 74 و75 و76، والذي ضم في صفوفه القيصر فرانس بيكنباور والهداف جيرد مولر والنجم بول برايتنر والحارس الأسطورة سيب ماير بقيادة المدرب الأسطوري هيلموت شون، والذين سيشكلون نواة منتخب بلادهم في مونديال كأس العالم 1974 في نسخته العاشرة والذي سيقام في بلادهم، حيث سيسعون لتحقيق اللقب الثاني لهم في كأس العالم، خصوصا بأنهم يدخلون البطولة بعد تحقيقهم اللقب الأول لبطولة أوروبا قبل عامين من انطلاق هذا المونديال. قامت الفيفا قبل انطلاق البطولة بتكليف الفنان الإيطالي سيلفيو غازانيغا بتصميم ونحت كأس عالم جديدة بديل لكأس جون ريمي التي احتفظت به البرازيل إلى الأبد. وقد استوحى الفنان غازانيغا بتصميمه للكأس، والذي يعبر عن 2 من الشخصيات البشرية يحملان الكرة الأرضية بلحظة النصر، ويبلغ طول الكأس 36.5 سنتيمتر، ويحتوي على 5 كيلوغرامات من الذهب، والتي تعرف حاليا بكأس الفيفا. استعدت ألمانيا الغربية لاستضافة المونديال، وقد أقيم حفل الافتتاح في مدينة فرانكفورت، وشارك في هذه النسخة 16 منتخبا من ضمنها المنتخب البرازيلي حامل اللقب في النسخة الأخيرة بقيادة المدرب ماريو زاغالو. وقد غاب عن تشكيلة جيل 1970 كثير من الأسماء لتقدمهم في العمر، وخصوصا الأسطورة بيليه الذي اعتزل اللعب دوليا بعد مونديال المكسيك بعام واحد. وكان من أبرز النجوم الذين تواجدوا في هذا المنتخب من الجيل السابق هم ريفالينيو وجيرزينهو. شهدت هذه البطولة المشاركة الأولى والوحيدة والأخيرة لمنتخب ألمانيا الشرقية جار البلد المضيف، وشهدت أيضا المشاركة الأولى لمنتخبات أستراليا ومنتخب هايتي من الكونكاكاف ومنتخب زائير من أفريقيا والذي يعرف حاليا بالكونغو الديمقراطية. وكما شهدت أيضا عودة مشاركة منتخب الطواحين الهولندية، وتعتبر هذه المشاركة الثالثة له في بطولات كأس العالم بعد غياب طويل منذ أول مشاركتين له بالبطولة في أعوام 34 في إيطاليا و38 في فرنسا، والذي خرج منهما من الدور الأول. وقد تميز المنتخب الهولندي في تلك الفترة بما يعرف بأسلوب الكرة الشاملة تحت إشراف المدرب والأب الروحي لمبتكر هذا الأسلوب من اللعب رينوس ميكلز، والتي تعتمد على الحيازة المطلقة للكرة مع التبديل المتكرر لمراكز اللاعبين، وقد كانت نقطة تحول تاريخية في تكتيكات كرة القدم. وكان ميكلز قد أشرف سابقا على تدريب نادي أياكس أمستردام، وتوج معه باللقب الأول لأبطال أوروبا، الأمر الذي جعل المنتخب الهولندي من المنتخبات المرشحة للفوز باللقب، خصوصا بأن معظم تشكيلة المنتخب كانت من فريق أياكس أمستردام، ومن أبرزهم يوهان نيسكينز، روب ريسكنبريك، جوني ريب، والأسطورة يوهان كرويف. من مفاجآت هذه البطولة خروج منتخب الأوروغواي بطل العالم مرتين سابقا من الدور الأول،
وتحقيقه المركز الأخير في المجموعة بعد خسارته أمام منتخب هولندا والسويد وتعادل وحيد من بلغاريا، حيث تصدر هذه المجموعة المنتخب الهولندي بعد فوزه على الأوروغواي بهدفين نظيفين، وتعادل بدون أهداف مع منتخب السويد، وفوز على منتخب بلغاريا ب4 أهداف لهدف واحد. وودع المونديال أيضا المنتخب الإيطالي وصيف النسخة السابقة وبطل العالم مرتين سابقا، وخرج من الدور الأول بأفضلية فارق الأهداف لصالح منتخب الأرجنتين الذي تأهل ثانيا عن المجموعة مع المتصدر منتخب بولندا. ظهر منتخب البرازيل في هذه النسخة في مستوى أقل وبأداء مغاير لأدائه عن النسخة السابقة، حيث لم يستطع بطل العالم وحامل اللقب 3 مرات تسجيل أهداف في أول مباريتين له، فتعادل سلبيا وبدون أهداف أمام منتخب يوغوسلافيا وكذلك أمام منتخب اسكتلندا. وفي المباراة الثالثة من المجموعة استطاع الفوز أمام منتخب زائير ب3 أهداف نظيفة، وتأهل إلى الدور الثاني مع منتخب يوغوسلافيا المتصدر وبأفضلية فارق الأهداف عن منتخب اسكتلندا الذي ودع البطولة. شهدت هذه النسخة اللقاء الأول والتاريخي للجارتين ألمانيا الغربية وألمانيا الشرقية بعد تقسيم ألمانيا لأسباب سياسية متعلقة بنتائج الحرب العالمية الثانية. واستطاعت ألمانيا الشرقية تحقيق المفاجأة بالفوز على أصحاب الأرض بهدف نظيف سجله اللاعب يورغن سبارفاسر في الدقيقة 77، لتتصدر ألمانيا الشرقية المجموعة تاركة جارتها في المركز الثاني. ويعتبر منتخب بولندا هو المنتخب الوحيد الذي فاز في جميع المباريات في المجموعة، حيث فاز على المنتخب الأرجنتيني ب3 أهداف لهدفين، وفاز على المنتخب الإيطالي بهدفين لهدف واحد، وسحق منتخب هايتي ب7 أهداف نظيفة، إذ كان فريقا مميزا ورائعا خصوصا بعد تحقيقه قبل عامين ذهبية أولمبياد ميونخ في عام 1972، وكان يضم في تشكيلته الهداف غريغور زلاتو وأندري شارمخ. كان الجديد في هذا المونديال هو إلغاء دور الثمانية ونصف النهائي وتقسيم المنتخبات الثمانية المتأهلة إلى مجموعتين يضم في كل مجموعة 4 منتخبات، بحيث يتأهل متصدر المجموعة إلى المباراة النهائية مباشرة، ويلعب أصحاب المركز الثاني في مباراة تحديد المركز الثالث والرابع. وقد ضمت المجموعة الأولى منتخبات البرازيل ومنتخب هولندا ومنتخب الأرجنتين ومنتخب ألمانيا الشرقية، والتي سميت بالمجموعة الحديدية. وضمت المجموعة الثانية منتخبات ألمانيا الغربية ومنتخب بولندا ومنتخب يوغوسلافيا ومنتخب السويد. بدأ المنتخب البرازيلي في هذه الجولة بالفوز على منتخب ألمانيا الشرقية بهدف نظيف سجله اللاعب ريفالينيو. وفي المباراة الثانية أمام المنتخب الأرجنتيني كانت هذه المواجهة الأولى في بطولات كأس العالم لكبيرة قارة أمريكا الجنوبية، واستطاعت البرازيل التغلب بهدفين لهدف واحد. سجل أهداف البرازيل ريفالينيو في الدقيقة 32، وسجل الهدف الثاني جيرجينهو في الدقيقة 49. وتبقى للبرازيل المباراة الفاصلة والأخيرة من المجموعة أمام المنتخب الهولندي الذي حقق فوزا كبيرا على المنتخب الأرجنتيني ب4 أهداف نظيفة. وقد سجل كرويف هدفين في هذه المباراة، وحقق فوزا ثانيا على منتخب ألمانيا الشرقية بهدفين نظيفين. ليلتقي البرازيل في مباراة صدارة المجموعة، حيث كان يكفي المنتخب الهولندي التعادل فقط، وكان يتوجب على البرازيل الفوز للتأهل للنهائي. بدأت المباراة وكانت أفضلية الاستحواذ واللعب في الشوط الأول للمنتخب الهولندي، وينتهي الشوط الأول بالتعادل السلبي. في الشوط الثاني استطاع الهولنديين افتتاح التسجيل بعد 5 دقائق من انطلاقه عن طريق اللاعب نيسكنز من عرضية كرويف، ليسجل بعدها كرويف هدف هولندا الثاني بطريقة رائعة في الدقيقة 65، وتنتهي المباراة بفوز هولندا بهدفين نظيفين، وتنهي بذلك سطوة البرازيليين على كرة القدم في العالم التي امتدت 16 عاما. وتتأهل هولندا للمباراة النهائية، وتلعب البرازيل في مباراة تحديد المركز الثالث والرابع. أما في المجموعة الثانية فبدأ أصحاب الأرض هذه الجولة بالفوز على منتخب يوغوسلافيا بهدفين نظيفين، وفي المباراة الثانية تغلبوا على منتخب السويد ب4 أهداف مقابل هدفين. وتبقى لهم المباراة الفاصلة والأخيرة من المجموعة أمام منتخب بولندا الذي حقق انتصارا على السويد بهدف نظيف، وتغلب على منتخب يوغوسلافيا بهدفين لهدف واحد، ليلتقي بأصحاب الأرض في المباراة الأخيرة لتحديد متصدر المجموعة الذي سيتأهل إلى المباراة النهائية مباشرة.
وقد تأخرت المباراة مدة 35 دقيقة بسبب الأمطار الغزيرة التي حولت الملعب إلى بركة طينية، وقد عانى اللاعبون كثيرا لسوء أرضية الملعب المبتلة والرطبة، وكانت مباراة قوية وصعبة، حتى جاءت الدقيقة 76 ليسجل الألماني جيرد مولر الهدف الأول وتفوز ألمانيا بهدف نظيف ولتضرب موعدا جديدا في النهائي أمام المنتخب الهولندي. وتذهب بولندا لملاقاة منتخب البرازيل في مباراة تحديد المركز الثالث والرابع. وفي يوم المباراة النهائية وعلى الاستاد الأولمبي بميونخ وبحضور 75 ألف متفرج من أنصار الفريقين، أطلق الحكم الإنجليزي صافرة بداية المباراة، وبعد 16 تمريرة بين أقدام الهولنديين دون أن يلمس الألمان الكرة نهائيا، استطاع كرويف الدخول لمنطقة الألمان والحصول على ركلة جزاء في الدقيقة الثانية إثر عرقلة المدافع الألماني له، وهي أول ركلة جزاء في مباراة نهائية في بطولات كأس العالم، ليتقدم لتنفيذها يوهان نيسكينز ويسددها في مرمى سيب ماير، وتتقدم هولندا بالهدف الأول. حاولت ألمانيا إدراك التعادل وسط قوة أداء الهولنديين، وبعد محاولات استطاعت الحصول على ضربة جزاء في الدقيقة 25 ويتقدم لتنفيذها اللاعب بول برايتنر مسجلا هدف التعادل لألمانيا. استمر اللعب والحماس ونجح الهداف جيرد مولر بتسجيل الهدف الثاني والتقدم لألمانيا، ويعتبر هذا الهدف هو الهدف رقم 100 في تاريخ مشاركات المنتخب الألماني في بطولات كأس العالم. ولينتهي الشوط الأول بتقدم ألمانيا بهدفين لهدف واحد. في الشوط الثاني حاول الهولنديين العودة في المباراة وتعديل النتيجة، لكن تماسك الألمان وصلابة دفاعهم وتألق الحارس سيب ماير الذي أنقذ أكثر من كرة حالت دون ذلك، ليطلق الحكم الإنجليزي صافرة نهاية المباراة وتفوز ألمانيا الغربية بلقب كأس العالم للمرة الثانية وسط فرحة اللاعبين والجماهير الألمانية. ويتقدم قائد الفريق فرانس بيكنباور ويستلم كأس البطولة وأول كأس عالم بحلته الجديدة أمام أكثر من 75 ألف متفرج، معلنا ختام النسخة العاشرة بنصر ألماني مستحق. ظفرت بولندا بالمركز الثالث بعد فوزها على البرازيل بهدف نظيف سجله اللاعب لاتو، والذي توج بهداف البطولة برصيد 7 أهداف. وقد توج الهولندي يوهان كرويف بأفضل لاعب في البطولة، وأصبح الألماني جيرد مولر صاحب الرقم القياسي في حينها كأكثر من سجل أهداف في بطولات كأس العالم برصيد 14 هدفا، متجاوزا الفرنسي جوست فونتين. أصبحت ألمانيا بطلا لكأس العالم، وباتت سيدة هذه اللعبة من جديد بعد مرور 20 عاما من تحقيقها للقب الأول، خصوصا بعد سيطرتها على القارة الأوروبية وتحقيقها أول لقب لها قبل عامين من هذا المونديال. وأعلنت نفسها وريثا شرعيا للبرازيل في سيادتها على كرة القدم، وباتت رقما صعبا ومرشحا فوق العادة لحصد البطولات القارية والعالمية.